ده تاني حاجة تنزل هنا عن القناة، وهي برضه زمالك. عن القناة مش قناة بتتكلم في الكورة بس أو في الرياضة بس، أو عن الزمالك يعني. لكن الأسبوع ده الزمالك فرض نفسه. أنا كان عندي طرح معين، عشان كده الفيديو ما كانش مرتب ليه، وأقرب رسالة مسجلة فيها طرح معين حابب إن أنا أطرحه. إحنا خسرنا الكونفدرالية امبارح، خسارة أي بطولة لأي فريق وصل فيها للنهائي وكان حاسس إنه قريب منها، بالأخص إن إحنا خسرنا في الركلة التامنة. هو شيء أكيد إنه بيسبب غضب مشجعي الفريق ده شيء طبيعي جدا، وإنهم يكونوا متضايقين ده شيء طبيعي جدا. هذه زاويتين، الزاوية بتاعت أي فريق عموما والزاوية بتاعت الزمالك تحديدا. من زاوية أي فريق عموما، لو أي حد تخيل مثلا إن فريق من الدوري الإيطالي مثلا كان بيلعب نهائي الدوري الأوروبي وهو متصدر الدوري الإيطالي وفضل له نقطة وياخده، فضل له نقطة في ماتش بعد يومين من نهائي الدوري الأوروبي اللي هو خسره، لعبه وخسره، وياخد الدوري الإيطالي. هل مشجعين الفريق ده هيتركوا الدوري اللي فاضل لهم نقطة وياخدوه بعد يومين، لو هو دوري مثلا في منافسة بين أكتر من فريق وكده، ويتكلموا عن خسارة نهائي الدوري الأوروبي، ولا هيقفلوا الصفحة على الأقل لحد ما ياخدوا الدوري اللي فاضل فيه نقطة، وبعد كده يبقوا يشوفوا موضوع خسروا أو ما خسروش الدوري الأوروبي؟ ده النموذج العام. في النموذج الخاص بالزمالك تحديدا، لازم ترجع. أي حد قاعد متضايق لازم يرجع من حيث بدأنا. من حيث بدأنا، لو حصل مثلا إن في متاح اوبشن اختيار إنك الزمالك اللي انت بتشجعه ده يرجع دوري الأبطال عن طريق إن هو يكون تاني الدوري بس مش هياخد أي بطولة تانية، أو إن الزمالك ياخد كونفدرالية ويفضل تالت الدوري، أعتقد إن أغلب اللي بيشجعوا الزمالك هيكون اختارهم هو الاختيار الأول، يرجع دوري الأبطال ومش مهم ياخد أي بطولة تانية. طب ليه الاختيار ده؟ وليه أغلب اللي بيشجعوا الزمالك هيروحوا إن المهم الرجوع لدوري الأبطال؟ لأن دي إما إنك بترجع هويتك، بترجع تحديدا لهويتك نادي كبير موجود في دوري الأبطال، أو إنك بتفضل فريق بيشارك في الكونفدرالية الرابع سنة، يعني بتفقد هويتك، تتحول لنادي وسط. نادي وسط بيشارك في الكونفدرالية البطولة التانية لرابع سنة. فعشان كده أغلب المشجعين كانوا هيختاروا الاختيار الأول، إن لأ، مشاركة في دوري الأبطال أهم. الوضع الحالي بقى، لما ترجع للوضع اللي انت فيه هتلاقي ان فاضل يومين على مباراة الزمالك محتاج فيه نقطة، ومش يبقى تاني الدوري بس على دوري الأبطال، لا، يرجع دوري الأبطال كبطل الدوري. بطل الدوري على مين؟ بطل الدوري على فريق صرف مليارات لتكوين فريقه، فريق لعيبته اللي منهم لعيبة كانت عندك بقوا نجوم إعلانات، كلهم أغلبهم نجوم إعلانات، في حين إن فيهم لعيبة كانت موجودة عندك ما تطلعش في أي شيء. مش لعيبته بس اللي بقوا نجوم إعلانات، مسؤولين مهام غرف الملابس بيعملوا إعلانات. وده مثال كافي يوضح انت بتنافسني، مساحة الدعم اللي بيحظى بيها اللي انت بتنافسه عاملة ازاي. بطولة الدوري اللي انت هتجيبها دي ليه اعجاز، ليه شيء مش عادي. طيب حد ممكن يقول هل الكلام عن الخسارة لتصحيح الأوضاع، الكلام عن الخسارة بيصحح أمور غلط موجودة علشان خاطر الدوري ما يحصلش كونفدرالية؟ لا، في الحقيقة ان المشكلة اللي خسرت الزمالك كونفدرالية، المشكلة اللي واجهت الزمالك في مطوشة كتير، هي ان جهازه بالتبع لعيبته، جهازه الفني وبالتبع لعيبته ما بيقدروش يغلبوا على التوتر. لما بيكونوا خلاص على مقربة من انك اما تحقق شيء او تفقد شيء حدث، هم ما بيقدروش يغلبوا توتر الحدث.
فالكلام الحالي بتاع الجبن بيزود التوتر. دليل ان المشكلة مشكلة التوتر ايه؟ ان في حاجات مش محتاجة فنيات ومش محتاجة اي شيء، لان اي حد عادي ملاحظها، اي حد عادي كان عارف ان ده غلط يحصل. ضربة جزاء حسام، نزول سيف الجزيري، ده يدل ان التوتر مخلي الجهاز الفني بره المباراة، مش مركز لأبسط الأشياء اللي أي حد ملاحظها. فالكلام من وجهة نظري حاليا بشكل سلبي بيبرز السلبيات، بيوضح السلبيات، هو أشبه بتعاون مع الناس اللي عايزة الزمالك يخسر المباراة، لأن مفيش حل تاني غير إنه يخسر، لأن فوزه بيودي مليارات للكونفدرالية. الزمالك متبقي له نقطة، إما إنه هيهزم كل شيء، هيطلع لسانه لكل شيء، أو يحصل العكس. الاختيار متاح. في ناس شريحة ممكن تكون كبيرة، جانب كبير من حزنها طبعا على البطولة وعلى الجانب المادي اللي كان بيعول عليه من الكونفدرالية عشان يحل أزمات النادي. لكن أنا الحقيقة بشوف إن اللي تسبب في 18 قضية قيد، قضية وقف قيد، هو أولى بإنه يكون ده عناءه حاليا. هو أولى إنه يفكر هيعمل إيه عشان يحل الأشياء اللي هو سببها. كل القضية دي في وجودهم، حتى اللعيبة اللي كان من إدارات سابقة الانفصال السيء بين النادي واللاعب كان في وجودهم، فدي مشاكلهم. الجمهور حاليا أعتقد إحنا كجمهور الزمالك مينفعش يبقى في أي شيء آخر غير إن فاضل نقطة والزمالك يحقق شيء إعجازي. كل واحد حر في النهاية، اللي بيقرر إن لأ تفتيح شحنة الغضب أهم والنقطة تيجي أو متجيش هو حر، واللي بيشوف إن في النهاية ماتش كمان يومين كسبت انت حققت شيء إعجازي. بعد كده الرأي إن جهاز يكمل جهاز ميكملش، في إمكانية جهاز يكمل جهاز ميكملش، حديث آخر تاني خالص. بعد ما تجيب النقطة تحقق شيء إعجازي، تفضل لك نقطة عليه. كل واحد حر في النهاية.